وبركاته، وأهلا بكم ومرحبا مع علمني التاريخ. حديثي اليوم سيكون عن قصة مؤلمة شديدة الألم، ستأخذ معنا عدة حلقات، لكن اخترت أن أبدأ بها سبحان الله لتشابهها الشديد مع أحداثنا اليوم وواقعنا اليوم. قبل أن أتحدث عن سقوط الأندلس، دعوني فقط أن أذكر عن الهدف من هذه الدروس. برنامجنا اسمه ليس قصص التاريخ وليس حكايات التاريخ، وإنما علمني التاريخ. الله سبحانه وتعالى أمرنا أن ننظر في قصص الذين سبقونا فنتعلم منها الدروس والعبر، لسبب أن هذه الدروس والعبر تتكرر. اليوم يسمونها، يقول لك التاريخ يعيد نفسه، احنا نقولها بطريقة أفضل: التاريخ له قوانين تحكم الجميع، مقدمات ونتائج، إذا حدثت المقدمات ستحدث النتائج. قوانين، سنن، ولن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. كثير من الناس يظن أن الواقع الذي نعيشه اليوم هو أسوأ واقع مر على المسلمين. هذا غير صحيح. مر على تاريخ المسلمين أحوال أسوأ مما نحن فيه، كما سنرى في قصة سقوط الأندلس وغيرها. أنا أتمنى أن الذين يتابعون معي هذه الحلقات يستمتعوا بالقصة، نعم، لكن الأهم من هذا يستمتعوا بالعبرة ويستفيدوا منها. أتمنى أن كل واحد منا يكون معه ورقة وقلم ويكتب ليس القصة وإنما العبر والقوانين من وراء هذه القصة. سأفعل معكم التالي: لو سمحتم، بعد قليل سنأخذ فاصل، تجهزوا خلاله أوراق وأقلام. أنا سأذكر القصص خلال هذه الدروس المتسلسلة، وسأذكر 6 عوامل رئيسية للنصر، وسأذكر 6 عوائق رئيسية للنصر. 6 عوامل وشروط للنصر و6 عوائق. أنا أريد أن تشاركوني باختبار اكتشاف هذه ال6. أنا سأذكرها لكن من خلال القصص، ثم في نهاية الحلقات سأذكر لكم الخلاصة، ما هي ال6 القوانين الرئيسية للنصر و6 عوائق رئيسية لعدم النصر وللانحطاط. سنبدأ بعد الفاصل باستعراض هذه القوانين، ليس باستعراض مباشر ولكن من خلال قصة سقوط الأندلس. نلتقي بعد لحظات إن شاء الله. أهلا بكم مرة أخرى مع علمني التاريخ. أسباب النصر كثيرة، وأسباب السقوط والانحدار أيضا كثيرة. تأملت فيها فوجدت أني ممكن ألخصها ب6 رئيسية لأسباب النصر و6 رئيسية لأسباب الانهيار والانحطاط. مطلوب من حضراتكم، لن أذكرها في حلقة واحدة، سأذكرها متشتتة، سأذكرها في الحلقة الأخيرة. مطلوب منكم أن تتابعوا معي هذه القصص وحاولوا أن تستنتجوا وتلخصوا الأسباب. سأذكرها لكنها مفتتة وموزعة في كل الحلقات. واخترت أن أبدأ بقصة الأندلس لأني عشت معها فترة طويلة عندما ألفت كتابي عن تاريخ الأندلس، ول20 سنة وأنا أتابع تفاصيل هذا التاريخ، فوجدت أن الأهم من التاريخ والقصة هو العبر والمعاني التي نسقطها على واقعنا اليوم. لكن الأهم من هذا أني لم أرى في كل تاريخنا واقع يشبه واقعنا اليوم على مستوى الأمة كالواقع الذي حكم الناس وحكم المسلمين في تاريخ الأندلس، بالذات بعد نشأة دولة الطوائف أو دويلات الطوائف. على فكرة تعرفون دويلات الطوائف كانت 22 دويلة، وإحنا اليوم كم العرب؟ 22 دولة. سبحان الله، تشابه عجيب، والقوانين واحدة والتاريخ يعيد نفسه. طبعا لن أستطيع أن أستعرض تاريخ الأندلس كله، فأحببت أن أبدأ من نقطة. الوضع الآن الذي نتحدث عنه هو سقوط دولة الموحدين.
دولة الموحدين في المغرب العربي هي التي حافظت على المسلمين في الأندلس. وعلى فكرة هذه ظاهرة عامة، المسلمين في الأندلس كل ما تورطوا دعوا الناس اللي في المغرب يساعدونهم، المرابطين، الموحدين، بني مرين إلى آخره، سنجد هذا ظاهرة واضحة فيهم. دولة الموحدين التي كانت تحكم المغرب العربي وتسند المسلمين في الأندلس سقطت بعد معركة أو موقعة العقاب، وبعد ذلك سقطت مدن المسلمين الواحدة تلو الأخرى، حتى توج الأمر بسقوط قرطبة العاصمة حاضرة الإسلام وعاصمة الخلافة. سقطت قرطبة، أهم مدينة في الأندلس على الإطلاق. طبعا بعدها سقطت جيان في سنة 643 هجرية أو 1245 ميلادية، ولم يبقى في الأندلس إلا ولايتان كبيرتان فقط. الأولى هي غرناطة، وتقع في الجنوب الشرقي، وتمثل حوالي 15% فقط من بلاد الأندلس. والولاية الثانية هي ولاية أشبيلية، وتقع في الجنوب الغربي نسبيا من الأندلس أو في جنوب الوسط من الأندلس، وتمثل أشبيلية حوالي 10% من أرض الأندلس. طبعا العجيب أن بعد سقوط هذه العاصمة وهذه المدن الرئيسية يظل الإسلام في بلاد الأندلس مدة تقارب 250 سنة. 250 سنة بعد هذه الأحداث تسقط غرناطة. نشير إشارات سريعة. في نفس العام التي سقطت فيه جيان وفينيسيا في هذه السنة، سنة 643 هجرية أو 1245 ميلادية، يأتي إلى شمال الأندلس ملك نصراني متعصب اسمه فرناندو الثالث. كما أن المسلمين كانوا متقسمين، شمال الأندلس ما كانت دولة واحدة للنصارى، كان عدة دويلات، منها وأكبرها دولة قشتالة، ويرأسها فرناندو الثالث ملك قشتالة. ويبدأ يراسل ابن الأحمر. ابن الأحمر هو الذي كان يتزعم ولاية غرناطة، وابن الأحمر هو محمد ابن يوسف ابن نصر ابن الأحمر. على فكرة هو ليس اسمه ابن الأحمر، سمي بابن الأحمر بسبب احمرار شعره، فما كان اسما له بل لقب، فانتشر هذا الاسم عندهم له ولأبنائه من بعده، حتى استمر لقب ابن الأحمر وحكم بني الأحمر هؤلاء إلى نهاية حكم المسلمين في غرناطة. قشتالة أكبر دولة أو دويلة نصرانية عقدت اتفاقية مع غرناطة، ووافق عليها ابن الأحمر بسبب الذل والضعف الذي هو فيه. وكانت بنود المعاهدة بينهما كالتالي: أولا، يدفع ابن الأحمر الجزية إلى ملك قشتالة. ثانيا، يحضر ابن الأحمر بلاط فرناندو كأحد الولاة على البلاد، بحيث تكون غرناطة تابعة لقشتالة ضمنا. ثالثا، تحكم غرناطة من قبل ابن الأحمر باسم ملك قشتالة علانية، فإذا رسميا قانونيا غرناطة تابعة لقشتالة، لكنها فعليا ليس فيها نصارى، ليس فيها حكم نصراني ولا جيش نصراني، لكن تبعية سياسية. رابعا، وهذا من الخطورة الشديدة، تريد السلام معنا؟ هكذا اشترط ملك قشتالة فرناندو، يسلم ابن الأحمر ما بقي من حصون جيان وحصون كثيرة أخرى تقع كلها في غرب غرناطة، مواقع في غاية الأهمية تحيط بغرناطة نفسها، فسلمها ابن الأحمر بناء على هذه الاتفاقية. وخامسا، وهو أشد وأخطر ما في هذه الاتفاقية، يساعد ابن الأحمر فرناندو في حروبه ضد أعدائه إذا احتاج إليه، حتى لو كانوا من المسلمين. قمة التدني والانحطاط تجلى في سقوط أشبيلية بعد هذه الاتفاقية. أول حرب بعد هذه الاتفاقية، الآن